رجعنا وياكم بالتحدي الثاني، بس هالمرة التحدي مختلف، راح يكون بليارد ويا شخص مميز هوايه، كاليستا. لو بيك. اهلا حبيبي. وسهلا حبيبي. مية هلا. بس كالعادة عندي شروطي على مود افوز اكيد. بقالي محاولتين، خسرت اول محاوله. راح اختار الاداة اللي راح تلعب بيها. okay. شوية من رخصك حبيبي. راح تلعب المكان. عودة المكناسة؟ عودة مال كركة غلبك. ما عندي مشكلة، يلا. يجوز انا افوز. هسه من يفلش؟ انا لو انت؟ جرب انت، انا بدي افوز. والله يلا. بدي اشوك بيه، ما ادري ايش يسوي. والله خربنا بيها. روح. بيها شمره. يلا العب. راح يبات هنا اليوم. هذا شلون؟ شلونك؟ ما بقى شيء، ما بقى شيء. شايف واحد يسحب بعوده مال ماسحه؟ شكرا يا الله. دبلات. ها؟ كابتن. Are you crazy? Is there something in your head?